إن الحارث بن هشام سأل رسول الله كيف يأتيك الوحي؟ فقال: أحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول، وأحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس وهو أشده علي فيفصم عني وقد وعيت عنه ما قاله. قالت عائشة رضي الله عنها: ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد، وإن جبينه ليتفصد عرقا. الله أكبر، الله أكبر. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا.